شدي حالك يا بلد والحرية بتنولد والحرية بتنولد مش خايفين مش خايفين مش خايفين مش خايفين لو زجونا بالزنازين لو زجونا بالزنازين مش هنخاف مش هنخاف مش هنخاف مش هنخاف תל אביב. ואתה? جنب البلد من الجهة الثانية 50 متر אותו דבר, גבי, גבי ימני, זה הפני, אני אצא בזה. Yeah!
2, 3, 4, 5, נראה לי חסר עוד בן אדם, לא?